السلام عليكم الاخوان، بونسوار توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي. مبروك عيدكم وباش ما تمنيتو ان شاء الله تدخل عليكم بالصحه والسلامه كاملين. غدا العيد. بالنسبه لدخلت بروغرام صوريك بان ليا كاين لعب، ما عرفتش واش لاعبين غدا ولا ما لاعبينش، ما يمكن 90% كنقول راه ما غاديش يلعبوا. هاد الفيديو غنديروه بوغ لي زيترونجي وبوغ الناس اللي متبعين لي كورس وباغيين يعرفوا شنو جا وشنو دخل، وكاين اللي كيشوف هادو لي 3 زون غادي يبغي يعرف باش ملي تجي الكورسات الجايه يكون واخد واحد الفكره شنو جا في اللي قبل منا. قبل ما نبداو هذا الفيديو نتاع غدا كنقول لكم بالنسبه للفيديو نتاع البارح بقى لكم واضح وباين ملي الساد والطروه نو بارطون. بقى لكم السته ديال الخيل كان فيهم الكوارتين تاعكم والبونيسكات. اللي لعب 7 طوال كان يقدر يحيد الان والدو كانوا تقال في البوا ويزيد الدوس كما درنا حنايا. كنقول هنيئا للجروب اونلي كينتي فيب في هاد العواشر بالكينتي نتاعهم والكوارتين تاعهم والتيرسي اللي تقدرنا نشدوه سي يعني اوردر وخمسه ديزوردرات كانت جات مع العيد هو هذاك. حتى حنا نسهلوا على حساب المجهودات اللي كنديروا، وكنظن بان الناس متتبعين اليوتيوب نتاعي تا هما قدروا يتخلصوا على الاقل الا ما داروا والو غنكعى عليهم الا ما كانوش شدوا جوج ربعات وثلاثه. هذوك الساد الخيل اللي بقاو كان خصهم يتلعبوا. هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم. هانئا لكم وبصحتكم الاخوان. هادشي اللي بغينا نفرحوا كلشي في هاد العيد، وكنتمنى بنادم يكون قدر يتخلص معنا في هاد الكينتي اللي كان زوين وكان فيه الخلاص كما حنا تخلصنا. على الاقل نتوما تشدوها الكينتي مالغري حنا شدينا كينتي كوارتي تيرسي سي. بالنسبه للتيرسي شديت 5 6 في لاباز وزدتهم واحد واحد ولعبتهم سي. طيحنا اوردر وخمسه ديزودرات نتاعنا. هاني الجروب اونلي كينتي فيب كنعاود نقولها لكم الدراري وبصحتكم جات مع العيد هو هذاك. ندوزو دابا الكينتي ديالنا نتاع غدا نكومونسيوه اللي غيكون جودي لو 13 ماي يوم العيد ا 17h30 بتوقيت فرنسا. بالتوقيت ديالنا 15h30 رينيون ان كورس 4 باري لونشون 1300 متر كورد ا3. On commence avec le quintet des 3 ans avec le numéro 1, c'est Ozan, l'entraîneur des Louzes, le driver le maître, 5e, premier, 2e, 7e, 3e, c'est le 5 kg نتاع الثقل. بالنسبة لي هاد العود غادي ناخدو لكم كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 2, c'est Montagne Bleue, l'entraîneur Bitolini, le driver Magnon, la corde 4, femelle de 3 ans, 7e, 2e, premier, 3e, 4e في la musique نتاعو 58 كيلوغرام نتاع الثقل. 1600 هنا في 1400 ا ريكلامي. هاد لو نيميرو 2 غدا غنلعبو لكم attention. Et on continue avec le numéro 3. La course ديال 3 زون توجور كتكون صعيبه وقاصحه الاخوان. هاد لو نيميرو 3 سي مادوس 58 كيلوغرام تاع الثقل. لا كورد 7 فيميلا دو 3 زون. لونترينور ليرنر لو درايفر سي هاردوين 4e, 6e, 3e, 5e, 2e et 4e premier. pour moi هاد لو نيميرو 3 غناخدو لكم كاوتسايدر. Et on continue avec le numéro 4, c'est Everest. La corde 13, le driver PC Boudou, l'entraîneur Faber, ومن لم يعرفوا فابر 57 كيلوغرام تاع الثقل فيميلا دو 3 زون 4e 6e 5e premier 4e deuxième. pour moi le numéro 4 c'est un favori غدا. Et on continue avec le numéro 5, c'est Brazil Boy. La corde 9, mal de 3 ans, 57 kg تاع الثقل. L'entraîneur Pontal, le driver Siemlon, 8e, 11e, premier, 4e, 6e et 5e. هاد العود نتاع بونطال 1400 في 5 لوت خاسر مع الروف راي وخاسر مع مادوس 1300.
رابح روسيت بيسو غونو. دونك بور موا هاد لو نيميرو 5 نقدر نقتلو لكم غدا سي مور. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 6 سي ويند اوف تشانس. دونك لا كورد 1 55 كيلوغرام ونص نتاع الثقل مال دو 3 زون. لونترينور لودرين دولوز. لو درايفر بيرات 5 بروميي دوزيام تروازيام في لا ميزيك نتاعو. دونك غدا كنظن بان هاد العود مالغري راه داير الصابل فيبري طالق رجليه في الغازون. بور موا سي ان فافوري. دونك لو نيميرو 6 سي ان فافوري بور موا اللي يقدر يبلاصي معاهم. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 7 سي روستر. كيبقى رابح 6 كيما شفناه غادي في لاكورد 6. لونترينور مونفور. لو درايفر ماكسيم غيون 55 كيلوغرام ونص نتاع الثقل. اونغار دو 3 زون دوزيام تروازيام ساتيام ويتيام بروميي من بعد لا رونطري. كيما كنشوفو 13 بارطون راه دار فيها دوزيام في اللين دروا ماشي صابل فيبري. دونك غازون صابل فيبري 1300 كاينه بلاصتو. دونك بور موا هاد لو نيميرو 7 غنلعبو لكم كا اوتسايدر سي ان اوتسايدر. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 8 سي روفراي. لونترينور نيج. لو درايفر باسكي. لاكورد 16 مال دو 3 زون 55 كيلوغرام تاع الثقل. الخيول كما كتشوفوا كلها ممتازه صراحه. دوزيام تروازيام كاتريام من بعد لا رونطري عنده. دونك 5 كلود 1400 دو فيل شانتيي بيبل صابل فيبري. دونك على حسب لاكورد ديالو راه صراحه نقدر نقصو عليكم غدا. Le numéro 8 c'est mort. Et on continue avec le numéro 9 c'est Otlau Pet. L'entraîneur Montfort, le même entraîneur d'El 7 l'Erdinaka Outsider. Donc un 6e, 1er, 5e, 4e قبل la rentrée. Mais j'ai le 4-11. Donc pour moi le numéro 9 c'est mort. Et on continue avec le numéro 10 c'est Pesoro non Pesoro. Donc la corde 11 54 kg تاع الثقل مال دو 3 زون. لونترينور بيتوليني. لو درايفر تيو باشيلو. 3e بروميي دوزيام سيزيام نافيام في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا هاد 10 1200 شانتيي 1200 خاسر مع روستر رايحو سيزيام. مي صراحة كيبقى يتلعب كطوكار. لو نيميرو 10 سي ان طوكار بور موا. Et on continue avec le numéro 11. Maple Biscuit. Donc l'entraîneur Barbero. Le driver Grégory Benoît. La corde 14 54 kg تاع الثقل في ميلا دو 3 زون 6e من بعد لا رونطري. اي بروميي عندو قبل لا رونطري 7e 6e 3e. دونك صراحة هاد العود اوتوماتيكمون على حساب لونترينور ديالو غناخدو لكم كطوكار. Le numéro 11 c'est un tocard. Et on continue avec le numéro 12 c'est Penny Whistle. La corde 5 54 kg تاع الثقل في ميلا دو 3 زون. لونترينور براسم. لو درايفر فيرون 5e 8e من بعد لا رونطري. قبل لا رونطري 3e 5e بروميي خاسر مع روستر او بيسورنو اللي خديناهم ويند اوف. دونك بور موا هاد لو نيميرو 12 سي مور. Et on continue avec le numéro 13, c'est Cher Chab. L'entraîneur c'est Fred. Le driver Demero. La corde 2. On garde 3 ans. 54 kg تاع الثقل. Donc من بعد la rentrée داير 2e 9e premier 8e 10e قبل la rentrée. هنا ديبارتون في مارسي فيفو. دونك توجور مارسي فيفو. ملي كيجي التيرانات اللي هما مزيانين كشونتي ولا هادي كيجي اللور خاسر مع مونتين. C'est le numéro 13 pour moi demain, c'est mort. Et on continue avec le numéro 14, c'est Eve, l'entraîneur des ponts Mel, le driver Berto, la corde 3, féminin de 3 ans, 53 kg ونص نتاع الثقل. Donc 7e 8e من بعد la rentrée في la musique نتاعو قبل la rentrée 5e 4e premier 3e. دونك صراحة بالنسبة ليا هاد الكاطور سوا على حساب المزايا والخصائص ديالو سي مور. Et on continue avec le numéro 15 c'est
Indiano, Kindiano, l'accord 10, l'entraîneur Pontal, le driver Guéchillon. Donc premier, deuxième et douzième من بعد لا رونطري قبل لا رونطري كاتريام سيزيام دوزيام في لا ميزيك نتاعو. دونك كيبقى براني على هاد خاسر مع مونتين مليحو دوزيام في 1600 متر صابل فيبري رابح بيسورنو. دونك صراحة هاد العود غادي نقتلو لكم. Le numéro 15 c'est mort. Et on continue avec le numéro 16, c'est Kama Chop, l'entraîneur de Montzai, le driver Mikhail Barzalona, septième, deuxième في la musique ديالو من بعد لا رونطري قبل لا رونطري quatrième, troisième, huitième et deuxième, troisième. دونك كيبقى براني على الكاتيجوري نتاع الكينتي نتاع غدا 1400 متر 1400 داير فيها دوزيام 1600 1600 1600 غدا في 300 ما غنجيوش نحكموا عليه وغادي نلوحوا لكم في اتونسيون صراحه في اتونسيون. غدا راه الكورسه شويه صعيبه الاخوان كما كتشوفوا هادو على حساب التقديرات ديالنا اللي عنده شي عاود يزيدوا. وغادي نزيدكم لو نيميرو 8 في كاتوكار. دونك لو نيميرو 8 سي ان توكار اللي كنا قتلناه غادي نرجعوا ليه على حساب عاود راه اون فورم صراحه انا ما كيخسرش جينا وقتلناه على حساب لاكورد ديالو مي شحال من عاود كيمشي في الاكستيريور وكيقدر يتمكن ويجي غنحطوا لكم كتوكار. دونك كنكونوا ختمنا الكينتي ديالنا 8 نوامر بين فافوري اوتسايدر توكار وجوج نوامرات في اتونسيون. وغنقول لكم اللي غيلعب غدا بون شانس كنتمنى يقدروا يتخلصوا معايا سوا لي زيترونجي سوا الا كان لعب هنا في المغرب ولعبنا ما عرفناش شنو كاين غدا. غادي نقول لكم بون شانس الله يعاونكم الاخوان. كان معكم جروب اونلي كينتي فيب اللي معكم كينتي تابع كينتي واخا العيد واخا يكون اللي كان صوف لما كناش في خطره طرات لينا شي حاجه ولا هادي ديك الساعه ما نقدروش نلعبوا. اما في جميع الظروف ديالنا سواء عائليا سواء كاين راه كنحطوا الفيديو نتاعنا. ما تنساوش لي لايك تشجيعات بارطاجيو مع صحابكم واللي باقي ما تابوناي كليكي على لاطوش ابوني وفعل الجرس باش هكا ما يزقل حتى شي كينتي فحال مثلا الكينتي نتاع البارح راه ما شافوش الناس بزاف وكان الخلاص وكان ساهل سيرتو ملي داروا جوج عودان ديال نو بارطون كان بنادم يقدر يتخلص معايا. ودوماج ما قدروش الناس بزاف يتفرجوا في الفيديو واش على حساب العيد واش فقدوا الثقه في اللعب ديالنا واش ما نعرف شنو مي بون اللي تفرج هانئا له بصحته اللي ما تفرجش على خاطره وسوقوا هذاك. الله يعاونكم الاخوان مره واحده اخرى ومبروك عواشركم وعيدكم.